اشيل الجو هناك يا زول انا ما عندي اي دخل بالكلام ده. حلوها بطريقتكم. كويس. انا والله بوريك، والله انا اوريك، والله اوريك، والله انا اوريك. شوف في اذا المسالة بتاعت شيكات وكده، انا الموضوع ده ما عندي به دخل. انا كلمتك يعني انا ما فهمتها يعني شنو يعني. انت قاصد شنو يا زول؟ قاصد شنو انت؟ ها؟ قاصد شنو انت؟ خليك واضح. قاصد شنو يا زول؟ قاصد شنو انت؟ انت معايا انا؟ شوف انا لحد الخميس اديني فرصة لحد الخميس. انا الموضوع ده بحله لك بهنا بهنا. يا اخي ما تدق لها زار، اصلا هي لو كانت شغلانتها كده هتدق لها زار عديل. خليها. وشنو البياخه دي؟ يعني ما يعني شنو يعني؟ حقار يعني؟ حقار يعني ولا شنو يعني؟ حقار؟ حقارة منك يعني ولا شنو انت؟ انت يا زول معايا انا؟ حقارة منك ولا شنو يعني؟ انا ما فهمتك. انت قاصدني انا؟ شوف يا زول انا كويس، انا سامعك لحد النهاية، سمعتك لحد النهاية وما اقدر اتدخل في الموضوع ده، وبديكم فرصة تحلوها بطريقتكم. ما تعمل لي فيها شفت. ما تعمل لي فيها شفت. ما تعمل لي فيها شفت. هاي يا زول قاصد شنو؟ هاي ما تشفتن علي. خليك واضح، انا زول واضح معك، انا واضح عديل، انا واضح معك انا. ليه انت داير معايا شنو كده؟ واضح، انا واضح، انا واضح، كلامي واضح معك، في شنو يعني؟ يا شيخنا داير معايا شنو انت مالك معي؟ كويس، انا بوريك. توري منو؟ بوريك هاي. توري منو؟ شوف يا زول. شوف انا والله انا ما وريتك حاجة والله. توري منو انت؟ والله انت انا ما وريتك منظر. توري منو؟ خلاص انت اصلا لو عندك حاجة ظهيره. انت ذاتك لو عندك اي حاجة هسه قوم ظهيره. توري انا النفس ده، النفس هاي نفسي كده، انا طريقتي كده. دي مشكلتك غادي ما معانا هنا يا زول. طريقتي كده، انا اصلا طريقتي كده، اسلوبي كده، لو ما عجبك عجبك، لو ما عجبك عجبك عديل. يا زول ما عجبني، ما عجبني، يعجبني ليه؟ انت مالك ما انت انا سالتك بعرفك انا يا زول، مالك معايا؟ هدي الموضوع شوية، هدي الموضوع شوية عشان ما اتخذ ضدك اجراءات. ليه انا بتخذ معك اجراءات؟ يا اخينا يا اخينا يا اخي دق لها زار يا اخي، المرة دي مسكينه يا اخي، المرة دي مسكينه يا اخي، دق لها زار يا اخي، يا اخي اسمع. هاي صح، هي اختكم يا اخي، مهما كان هي اختكم الكبيرة، انا ما عندي اعتراض على المشاكل اللي بيناتكم دي، لكن ما انا ما عندي اشكال معكم، لكن والله انت زول غريب يا اخي، والله انت انسان غريب، والله غريب انت يا اخي، والله ما غريب الا الشيطان. يا زول انت مالك معي؟ والله غريب انت يا اخي، والله انت زول غريب.